You've been advised to self-isolate, so what now? Lots of people are self-isolating, so you're not alone. What you're doing is helping prevent and slow down the spread of coronavirus. Even if you're feeling just fine, you may still be infectious. Stick with it and stay at home. Separate yourself from others and don't go to work, school, public places, and don't use any form of public transport either. Choose a room with a window you can open. Don't invite any visitors round, and arrange to have your medicines or food delivered and left outside your door by friends, family, or the pizza guy. If you live with other people, avoid shared spaces and use separate bathrooms and bedrooms if possible. If your spaces are squeezed, here are a few tips. Set up a bathroom rota. Use the bathroom last and then clean it before you go. Have your own knives, forks, plates and cups and wash them well. Eat in your room. Have your own toothbrush, hand soap, toiletries and towels. Wash your towels and bedding well. Wash your hands before and after using the bathroom and kitchen and before leaving your room. If you start to feel less well or develop symptoms you're worried about, stay home and call for medical advice. We know self-isolating is hard. Just remember that you're doing the right thing and helping us all. So rest up and take care. ندوزو دابا التمرين الثالث. دونك قال لي دابا بويسك هضرنا على لو فيل، واحد لو فيل قلنا دو لونغور ا بي، هضرنا على واحد لو فيل دو لونغور انفيني، هضرنا على واحد لو فيل سيمي انفيني من لو ديكو من جوج ديال لي كوتي، يعني ما فيهش واحد الطريف ا بي. دابا غادي نشوفوا لو ديسك. دونك هاد التمرين كيما لاحظتوا غادي من لو بلو سامبل حتى لو بلو كومبليك، وغادي تلاحظوا بان كندير تقريبا نفس الريزونمون. دونك غير نتوما ركزوا غير مع لي زيتاب. دونك لي زيتاب اللي ضبطتيهم كما قلت لكم غادي تضبط اي تمرين. دونك غادي نبدا. دونك قال لك ان ديسك دو سونتر او ان ديسك ايدوريون ار اي يونيفورمون شارجي. دونك هنا عندي دخلت لا دونسيتي سورفاسيك بوزيتيف. دونك بوزيتيف غادي تهرب ليا لو شون في لو بوين اللي نحسب فيها غادي يكون هارب طالع. اوكي، الا كان نيجاتيف تكون هابطه. دونك غادي ركزوا عليها مزيان. دونك الا كانت سيغما بوزيتيف لو شون او سيلواني، يعني كيهرب من البوين ام اللي غنحسب فيها سيلواني. ولا كانت سيغما نيجاتيف او لا ديريكسيون دو سيغما شنو نقولوا سابروش. نديرو سابروش جوج صحيحه. le champ s'approche. Ok, donc sigma positif, le champ غادي يهرب من البوان ام، يعني غادي يهرب من السيغما. كان سيغما نيجاتيف غادي يجي السيستيم ديالك بحال غادي السيستيم ديالك غادي يجبدو. اوكي، بحال لي شارج تقريبا، يعني فاش يكون عندك شارج بونكتويل. دونك هنا اول حاجه كما قلت لكم غادي نمشي لي زيتاب. لا بروميير ايتاب مو حتى تحفظوا معايا هاد لي زيتاب، نمشيو معاهم بشي. يلا عاود سير. شنو هي لا بروميير ايتاب؟ قلنا لا بروميير ايتاب سي نسيت، هي لا ميثود دو كالكول. لا ميثود دو كالكول غادي نخدم بلا ميثود ديريكت بويسك مازال ما قرينا لا ميثود انديريكت. هنايا بوسيبل حتى الميثود غوس هي بوسيبل. علاش؟ حيت عندي اون سيميتري. غوس هي بوسيبل. اوكي، دوزيام ايتاب. دونك غنحط la deuxième étape. شنو قلنا كندير في la deuxième étape؟ قلنا le dessin plus le repère. اوكي، دونك هادي n'importe quel exercice يمكن نخدم هاد لي زيتاب. اصلا هاد لي زيتاب راه هما لي كيسيون. اوكي، غادي نشوفو هما لي كيسيون. dessin plus repère. دونك غادي نرسم الديسان، غادي نجي لهنا ونكتب الديسان ديالي. دونك ديسان غادي ناخد واحد ديسك. دونك غادي ناخد واحد ديسك هكا، وغادي نرسم عليه نرسم فيه لو بلان ديالي. دونك نعتبر هذا هو لاكس الاول، او لا هذا هو لاكس الاول، هذا لاكس الثاني، وهذا هو لاكس زد. اوكي، دونك الا ما قالها ليش دونك انا اوتوماتيكمون كنختار كنعرف بان الديسك شنو هو احسن روبير اللي يمكن لي نرسم في الديسك. هو هذا، هو يكون في السونتر بحال في الميكانيك كيكون اوف لوريجين، والتباقي غادي وواحد لاكس غادي مع لاكس ديال لو ديسك. دونك هذا هو لاكس ديال لو ديسك. دونك هذه سميها هي الزد.
هادي سميها هي y، هادي سميها هي الاكس. دونك انا رسمت لو روبير ودرت لو ديسان. اوكي دونك هذاك ما تنساش بان ديسك، يعني هذا اللي كنحتاج هنا. غادي نحتاج هذا هو لو سيستيم فيزيك، يعني سيرفاسيك. هاد لا سيرفاس هي اللي غادي تكري ليا لو شون، ماشي غير هاد اللي دار بالدائره. اوكي دونك نورمالمون كان عليا نخدم غير بالدائره بوحدها وندير لا دونسيتي لينيك، مي ماشي مشكل، دزتنيش على سيرفاسيك. اوكي دونك انا درت الديسان. غادي نرجع لهنا. شنو هي لا تخوازيام ايتاب؟ تخوازيام ايتاب شنو قلنا؟ شنو غادي ندير؟ درت لو ديسان، درت لو روبير. واش عندي اون سيميتري ولا اون انفاريونس؟ دونك واش عندي اون سيميتري او نو؟ دونك حتى لانفاريونس، انفاريونس و سيميتري هضرت عليهم في الكور، هضرت على كل وحده شنو كتعطيني. دونك واش عندك اون سيميتري او نو؟ شنو غادي دير؟ تاخذ مثلا تقلب على لي بلون دو سيميتري. قلنا لو بلون دو سيميتري اول بلون غادي نقلب عليه هو اكس ايغريك. دونك شنو كتلاحظ هنايا؟ اولا ناخذ لو بلون اكس زد. دونك الا خديتي هذا البلون اكس زد، دونك انا عندي بزاف ديال لي بلون سيميتري و لو شون الكتريك il appartient à l'intersection ديال هاد لي بلون. عقلوا على الاخر، فاش يكون عندك بزاف ديال لي بلون دو سيميتري، لو شون الكتريك appartient لهاد لو بلون سيميتري. دونك ما يمكنليش ناخذ اكس و ايغريك. علاش؟ حيت ام ما كتنتميش، ام قال لي كتنتمي لاكس زد، يعني خص لو بلون ضروري يمر ليا من ام. شنو هما لي بلون اللي كيمروا من ام؟ و سو سون دي بلون دو سيميتري. دونك اول بلون هو هذا، دونك يمكن لي نرسمو هذا، نكتبو لكم باش يبان لكم. هو هذا البلون خصو يكون موازي لاكس. اوكي هذا راه بلون دو سيميتري ياك، هذا او اكس زد. علاش سي ان بلون سيميتري؟ دونك يمكن لك تزيد تكمل هنايا وتكمل هنايا وتكمل هذا هنايا. دونك بحال اللي عندك واحد المرايه. علاش هذا سي ان بلون سيميتري؟ دونك هذا غادي نسميه بلون دو سيميتري. كما قلت لكم لو بلون سيميتري خصو يمر ليا من ام. اوكي حيت حتى او اكس ايكغيك حتى هو بلون سيميتري، مي ما كيمر لياش من ام، ما عندي ما ندير به. دونك هذا سي ان بلون سيميتري. علاش؟ حيت الا خديتي، اعتبروا هذا بحال المرايه. دونك اي بوين خديتيها هنايا عندها ليكيفالون ديالها هنايا. البوين خديتيها هنايا ليكيفالون ديالها تلقاها هنايا، بوين خديتيها هنا تلقى ليكيفالون ديالها وكتنتمي للسيستيم. دونك خصك تكون كتنتمي للسيستيم بعدا. اول حاجه كتنتمي للسيستيم، حيت الا كان عندك غير دومي ديسك، الا كان عندك غير هاد الديسك هذا، غير هاد دومي ديسك هنا، ما يمكنليش نقول بان هذا بلون سيميتري. علاش؟ حيت الا خديتي واحد البوين هنا ولا واحد لا زون هنا، غتلقى السيميتريك ديالها بارابور لو بلون هنايا، ولكن ما كتنتميش للسيستيم حيت عندك غير دومي ديسك. الا كان عندك دومي ديسك اوكي، دونك انا عندي ديسك كامل، اي بوين خديتيها او اي اليمون سيرفاس خديتيه هنا تلقى السيميتريك ديالو هنا. دونك هذا سي ان بلون سيميتري. واش يمكن لي نلقى ان بلون اوتر بلون سيميتري؟ لا ريبونس اي وي. وهنا الحاجه اللي زوينه في هذا لو شون الكتريك بانه كينتمي لانترسيكسيون ديال لي بلون سيميتري. اوكي شنو معناتها هذه الهضره؟ يعني الا خديتي حتى هذا لاكس هذا اللي غادي ايغريك، دونك لاكس اللي غادي مع ايغريك و زد، دونك هذا نهبطو لتحت ونهبطو هنايا لتحت باش يبان لكم. دونك حتى هذا سي ان بلون سيميتري، يعني هذا حتى هو ان بلون سيميتري جوج. دونك هذا علاش عاوتاني الا خديتي نامبورط كيل بوين هنا بارابور تلقى ليماج ديالها هنا، تلقى ليماج ديالها هنايا. وي خديتي بوين هنا تلقى الصوره ديالها هنا، خديتي بوين هنا تلقى الصوره ديالها هنا بهذا لو بلون. دونك شنو يمكن لي نقول هنايا؟ عندي جوج ديال لي بلون سيميتري. لو بلون الاول هو او اكس زد، و لو بلون الثاني هو او ايكغيك زد. دونك هادو سو سون دي بلون سيميتري. وكتقول لي القاعده بان لو شون الكتريك توتال il appartient à l'intersection. بلا ما ندير ديك اللعيبه ناخذ دو زيليمون نبينوها بجوج، بيان سور غادي نديرو بها جوج، à l'intersection des plans de symétrie. دونك هنا خديت غير جوج، بيان سور عندي بزاف ديال لي بلون، عندي اون انفينيتي. حتى هذا راه سي ان بلون سيميتري.
مي ما ماشي ما يمكنليش نقول شنو سميتو، حيت ما ماشي اكس وماشي اي، كاين مره من النص. حتى هذا سي ان بلون سيميتري، بحال عندك واحد الكتاب، حتى هذا سي ان بلون سيميتري، حتى هذا سي ان بلون سيميتري. دونك عندك بزاف ديال لي بلون سيميتري. اوكي دونك انا ناخذ غير جوج. واني شنو القاسم المشترك ما بين هذه البلون سيميتري، كاملين كيمروا كيتقاطعوا في لاكس زد، كاملين عندهم زد لاكس او زد مشترك. اذا لو شون الكتريك مالو، دونك شنو يمكن نستنتج من هنا؟ دونك غادي نجي لهنا، درت الاخر، شنو استنتج من هنا؟ نعاود نكتبها. دونك من هذه شنو بينت بان او اللي نورمالمون خصها تكون كتساوي او اكس اي زائد او ايكغيك جي زائد او زد كا. شنو بينت انا؟ بينت بان هذه كتساوي زيرو وهذه كتساوي زيرو، غتبقى لي غير او زد كا. هذه مهمه زوينه بزاف. اوكي هذه يمكن لي نبينها حتى باللعيبه اللي كنت قلت لكم. دونك يمكن لي نبينها هنايا. نعاود نرسم هنا الشكل. في ليكزيرسيس اللي فات الدراري، هاد الطيطه نسيت ما قلت لكمش، هاد الطيطه راه جاياني من هنا، من لو شون كريي باغ واحد ا بي. دونك ا بي كنت ديفينيتي اللي عقلتو فاش كيكريي لك في واحد لو بوين ام. ما باش ما ندوخكمش، خلي هادي حتى الابار. دونك خلي هادي. دونك هادي نسيت ما هضرتش عليها، في ما هضرتش ما شرحتش مزيان شنو هي طيطه، اولا شرحتها غلط. دونك نرجع لهنا. اوكي غادي نرجع هكا، ناخذ هذا. اوكي دونك ناخذ هذا، هادي زد، هادي اكس، هادي ايكغيك. دونك الا بغيت ندير ريزونمون اللي كنت كندير في الاول، قلت لكم تاخذ واحد ليليمون سيرفاس هنايا مثلا، هذا اليمون سيرفاس، وتاخذ السيميتريك ديالو مثلا بارابور لهاد لو بلون او اكس زد. السيميتريك ديالو غادي يكون هنايا. اوكي دونك هذا ديد اس 1 وهذا ديد اس 2. دونك ديد اس 1 شنو قلنا غادي يدير في لو بوين ام؟ دونك غادي نرسم اوكي غادي نرسم هاد خصو يمر من ام. دونك نعتبر هاد ام هي الفوقه. شنو قلنا هادي هي ام؟ شنو غادي يكري لي هنايا؟ يكري لي واحد لو شون الكتريك. قلنا هارب، علاش هارب؟ حيت سيغما بوزيتيف هكا. هذا غادي يكري لي ديد او 1 هاد لو سونس، و ديد اس 2 شنو غادي يدير؟ حتى هو غادي يكري لي واحد لو شون في هاد لو سونس. اوكي ديد او 2. بيان سور هنا يمكن لك نورمالمون كان عليا ناخدها هنايا احسن، ناخد ديد اس 1 هنايا يعني مع ايكغيك، غير باش تختزل الاكس باش تحيد عليك لاكس اكس، وتاخد ديد اس 2 هنايا باش تبان لك مزيان بانه فاش دير هنا ايكغيك، فاش دير لاكس ايكغيك، الاسقاط ديال هذا غيكون سويفون جي، والاسقاط ديال هذا غادي يكون سويفون ناقص جي، ولا سوم ديالهم تكون كتساوي زيرو. دونك لا سوم دونك ديد او اللي هي ديد او 1 زائد ديد او 2 شنو غادي تبين؟ غتلقاها بانها كتنتمي دونك الي غاديه معاك. اوكي دونك هذه يمكن لي نبينها غير بهاد القضيه هذه، ولكن ما قلت لكم لو شون الكتريك il appartient au plan de symétrie، ويعقلوا على لو شون ماغنيتيك il appartient au plan d'anti symétrie. غادي نهضروا على لو بلون انتي سيميتري فاش ندخلوا لو شون ماغنيتيك. دونك دابا خلينا في لو شون الكتروستاتيك. دونك الالكتروستاتيك عقلوا على هذه القاعده، لو شون الكتريك il appartient au plan de symétrie. دونك انا لوبجيكتيف ديالي هو نشوف سيستيم نعرف لو بلون دو سيميتري ديالو. يعني الا حطيت واحد المرايه، الا خديتي نامبورط كيل بوين واش عندها الصوره ديالها في المرايه، هذيك الصوره ديالها عندها نفس لا شارج وكتنتمي للسيستيم. اوكي دونك في هذيك الحاله كنقول بان سي ان بلون دو سيميتري. دونك نرجعوا للكره الدراري. هنايا قلنا دابا غادي نبدا الحساب. اوكي غادي نبدا الحساب. غادي ناخذ خذوا دونك نرجع لهنا
اش كنبدا ديما بهادي. ندير لها شويه هكا. اوكي دونك قلنا الا خديتي واحد ديد اس ان، دابا اللي عندي الغرض عندي غير بواحد ديد اس ان. اوكي هادي هي ديد اس ان ديالي، وهنا عندي لو بوين ام ديالي. قلنا هاد ديد اس ان شنو كدير؟ كتكري واحد لو شون غادي في هاد الاتجاه هذا، متفقين؟ دونك هذا هو ديد او كريي باغ ديد اس ان. شنو يمكن لي نزيد ندير؟ يمكن لي نرسم دونك غلطت هنايا. دونك نعاود اوصل. دونك كنا غادي ناخدو قلم، غادي نرسم ديد اس ان هنايا و لو شون اللي غادي معاه. دونك هذه هي خديتي واحد ديد اس ان هنايا. دونك هذه هي ديد اس ان، غتكريي لك في لو بوين ام واحد لو شون اليمونتير ديد او. اوكي دونك دابا غادي نشوازي لي بارامتر ديالي غير بشويه. دونك شنو قلنا كنحتاج لا ديستانس. دونك هذه اللي سونطري في بي، عندها واحد بي هو السونتر ديالها. دونك واحد بي، دونك غادي نحتاج لا ديستانس بي ام. لا ديستانس بي ام غادي نسميها هي ار. شنو غادي نحتاج في هذا لو بلان عاوتاني؟ غادي نحتاج واحد لا ديستانس رو هنا، حيت غنخدم بلي كوردوني بولير. اوكي دونك بولير علاش؟ حيت عندي ديسك. دونك غنحتاج هاد ليليمون سيرفاس، كنعرفو كيكون داير شي حاجه بحال هكا بلي كوردوني بولير، وهنا غادي تكون غو، وهذه هي ديد غو. ديد غو هي هاد ليليمون سيرفاس. دونك انا نرسمها لكم في 2 ديمونسيون. دونك الا رسمناها في 2 ديمونسيون باش تزيدو تفهموا. الا رسمت غير لو بلان او اكس ايغريك، يعني غير الديسك بوحديتو باش تعرفوا شنو هما لي كوردوني، واخا نورمال تكونوا عارفينها. دونك هذا هو الديسك، هذا هو لاكس ديالي. نرسم واحد الوسط، لاكس ايغريك، هذا لاكس اكس. بغيت واحد ليليمون سيرفاس. دونك واحد ليليمون سيرفاس كنرسمو بحال هكا. اوكي شنو غادي ندير؟ كنشد هذا كنحطو مع هذا هو غو، وكنشد هذا كنحطوه هنايا، هذا هو دي تيتا ولا دي في. اوكي دونك هذا هو غو، هذا كنسميه هو غو. هاد الطريف هذا شنو كتلاحظ؟ بانه طرف من غو، دونك كنسميه ديد غو. وهاد الطريف هذا غتسميه هو ديد في ولا ديد تيتا. الا قلت لك شنو هو ديد اس، يعني ليليمون ديال لا سيرفاس، شنو كنعرف السيرفاس؟ هو هذا، هو هاد الطريف هذا في الطريف هذا، يعني بحال اللي عندك مربع الطول في العرض. اوكي باش يعطيك هادشي كامل. دونك شنو هو الطول هنايا؟ هو ديدرو. شنو هو هذا العرض هذا؟ يلا الا بقيتو عاقل من الميكانيك، عندك واحد لارك ديال السيركل، ياك؟ واحد السيركل كاركتيريزي بتيتا و ار. قلت لك شنو هو هاد لاركر اس؟ كنعرفوا بان اس هو ار تيتا. دونك حتى هنا نفس القضيه. شنو هي هاد البليصه هادي؟ غير هاد القنت هذا هو غو ديد في، حيت لونغل عندك هي ديد في، والاخر هو غو. اوكي دونك الا بغيتي هاد الطريف اولا هاد الضلع كدير غو في ديد في، ياك؟ خرجنا هاد العلاقه من الدائره. اوكي دونك الا كانت عندك هنا الديتا دير ار دي تيتا. اوكي دونك هنا غو. دونك ليليمون سيرفاس الا بغيتي تعقل عليه في لي كوردوني بولير هو هذا، هو غو ديد في. يمكن لك تخرجو، يمكن لك تحفظو. انا كيبان لي من الاحسن تعرف تخرجو باش الا نسيتي تعرف تخرجو. دونك نرجع دابا ل 3 ديمونسيون. دونك ديفينيت غو، غادي نديفيني كما قلت لكم هنايا ديد تيتا، هذه هي ديد تيتا. اوكي
شنو غادي نحتاج لا ديستونس ما بين او والام اللي هي غادي نسميها زد، علاش حيت كتنتمي لزد، دونك كنسميها لا ديستونس هي زد. شنو يمكن لي نحتاج؟ خلاص كنعرف بان الشعاع هو ار، دونك الشعاع ديال هذا هو ار، يعني غو. دونك شنو يمكن لي نقول على غو؟ محصور ما بين الزيرو والار. دونك انا عرفت غو واحد الفاريابل من كيفاري. تيتا مناش كتفاري؟ حيت الديد اس يمكن له يضرب دوره كامله، دونك تيتا تفاري من 0 ل 2 بي. اوكي، ها هي تيتا. الا بغيتي تلقى الديسك كامل خصك تدور هاد الديد اس على الديسك كامل. دونك الديسك كامل الا درتي دوره كامله على الديسك دونك خصك دير 2 بي، يعني خصك تبدا من 0 حتى ل 2 بي. وإلا بغيتي تكوفري الديسك عاوتاني من هاد القنت حتى لهاد القنت، يعني من او حتى لهاد البوان هادي، يعني خصك غوش مناش فاريي، خصها تفاري من 0 حتى ل ار. دونك انت عرفتي لي فاريابل مناش غادي يفاريو. دونك انا كنمشي معكم الدري غير بشويه باش تبعوا معايا. دونك وصلنا لهنا. دونك دابا غادي نحط ليكسبرسيون ديال لا شارج. دونك هنايا تخلص لنا عاوتاني هادشي ماشي. دونك دابا غادي نبدا ليكسبرسيون ديال لا شارج. دونك الميثود كما قلنا اللي خدمنا بها هي الميثود كالكول ديريكت. دونك شنو قلنا؟ بان لا شارج ديد كيو اللي هي سيغما ديد اس شنو غادي دير ليا؟ il crée un champ ديد او اللي كيساوي سيغما ديد اس على 4 بي إبسيلون 0 على ار او كاري. اوكي، وشنو قلنا عاوتاني؟ قلنا بان او مالو كيساوي او زد سويفون كا، يعني او زد شنو هي او سكالير كا. وشنو هي او هي هادي اللي فوق، غير خصني واحد لانتيغرال. دونك او هي سيغما ديد اس على 4 بي إبسيلون 0 ار او كاري. هنا الا بغيت الفيكتور شنو ندير؟ هنا ندير واحد او، غندير هنا ديك او وغنشرح لكم شنو هي ديك او سويفون كا. دونك الا رجعت للديسك كتبان لكم او، قلنا هي لو فيكتور اللي غاديه. دونك او هي هاد لو فيكتور هادي هي اللي غاديه من بي لام، هادي فيكتور يونيتير، هادي هي يو بي ام كنسميوها نورمالمون يو بي ام. وكا هي هادي. وشنو هو هنا غادي نسمي واحد الزاويه الفا اللي غادي تكون هي هادي. وشنو هي يو سكالير كا؟ هي الكوسينوس ديال الفا. دونك غادي نرجع لهنا وغادي نكتب هادي نعوضها بالكوسينوس ديال الفا. دونك او زد هي سيغما ديد اس مقسوم على 4 بي إبسيلون 0 ار او كاري الكوسينوس ديال الفا. من بعد غادي نحدد الكوسينوس ديال الفا من كيفاري. هنا بيان سور عندك ان انتيغرال سور لو ديسك، يعني ما عندكش انتيغرال واحد، راه عندك ديد اس دونك عندك دوبل انتيغراسيون. وغادي نبدا الحساب. اوكي، دونك دابا خصني نحط كل حاجه بقيمتها، يعني نعوض ديد اس بعدا بقيمتها. دونك ديد اس كما قلنا هي غو ديد غو فوا ديد تيتا ولا ديد في كما بغيتي تسميها. دونك او زد غتكون هي سيغما تخرج حيت كونستانت على 4 بي إبسيلون 0 تخرج حيت كونستانت لانتيغرال سور لو ديسك ديال غو ديد تيتا على ار او كاري. ونرجع لهنا يمكن لي نخرج الكوسينوس ديال تيتا ديال الفا. الكوسينوس ديال الفا هنا شنو عندك؟ عندك هاد لا ديستونس هذه هي غو، عندك هذه هي زد، عندك هي هذه. دونك الكوسينوس غيكون هو زد على ار، دونك زد على الوتر. دونك الكوسينوس هو زد على ار. اوكي، شنو يمكن لي نرجع لهنا؟ دونك سيغما على 4 بي إبسيلون 0 غو ديد تيتا على ار 3 وهنايا زد. دونك هنا غادي نشوف عاوتاني شنو هي ديك ار، حيت هنا راه مازال عندك بزاف ديال لي فاريابل. عندك هذا فاريابل، عندك هذا فاريابل، عندك زد تا ار تا هو فاريابل. دونك غادي نحاول نشوف واش يمكن لي نكتب ار. دونك ار هنايا كيبان ليا، دونك ديما كنخدم الخاصيه المثلث. شنو هي ار كاري؟ هي زد كاري زائد غو كاري. اوكي، دونك مزيانه. دونك زد انا يمكن لي نطير هاد زد هذا اللي داير لي مشكل، اجيني سيغما على 4 بي إبسيلون 0 غو ديد تيتا على ار 3 شنو قلنا؟ زد
قلنا ار هي غاسين، دونك نكتب لكم هنا ار هي غاسين ديال زد كاري زائد غو او كاري. اوكي دونك زد، اوكي دونك غادي تجيني هنايا غاسين ديال زد كاري زائد غو او كاري، متفقين على بيسونس 3. هنا زد الا سولتكم واش كونستونط ولا ماشي كونستونط ترجع لهنا باش تعرف واش كونستونط ولا ماشي كونستونط. قلت لكم هاد المسافه ام ما كتحركش و او ما كتحركش لوريجين ديالها، وفاش كتحرك الديد اس دونك الا جبت الديد اس لهنا شنو اللي غادي يتبدل؟ دونك الديد اس غادي تبقى هنايا، دونك بي ام غادي تبدل. دونك الا جبتها مثلا لهنايا باش ما تقوليش بي ام راه متساويه، دونك الا جبتيها لهنا دونك بي ام غادي تبدل تفاري، الفا غادي تفاري، ولكن زد شنو كتلاحظ؟ زد ديما كونستونط، دونك زد انديبوندون ديال هاد الانتيغرال هذا يمكن لا تخرج ليا على برا. متفقين الدراري؟ وهنايا كنعرف بان غو و تيتا سو سون دي فاريابل انديبوندون، يمكن لي نفرق الانتيغرال. دونك سيغما زد على 4 بي ايبسيلون 0، يمكن لي ندير هنا غو دي غو على غاسين كاري ديال زد كاري زائد غو او كاري على بيسونس 3، وندير هنا دي تيتا من 0 كما قلت لكم ل 2 بي، وغو شنو قلنا كتفاري من 0 لاخ. اوكي دونك هذا كالكول، بقى لي دابا غير كالكول ديال الانتيغرال. دونك كالكول ديال الانتيغرال شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى بان او زد كتساوي سيغما زد على جوج إبسيلون 0 واحد على لا فالور ابسولي ديال زد، باش نطير باش نحسب الانتيغرال نطيح فواحد لا فالور ابسولي، ناقص واحد على غاسين ديال زد او كاري زائد غو او كاري. وهنا يمكن لك تستنتج بان او زد عندها جوج ديال لي فالور كتساوي سواء غادي تكون هي سيغما زد سيغما زد على 2 إبس، اولا زد نحيدها ندخلها لداخل. دونك زد الا كانت زد بوزيتيف شنو غادي تكون هنا؟ تكون القيمه المطلقه ديال زد هي زد، دونك زد غتدخل هنا تولي هنايا واحد، وهنا تجيني ناقص زد على غاسين ديال زد او كاري ناقص زائد غو او كاري. وإلا كانت زد نيجاتيف كنعرفوا بان القيمه المطلقه ديال زد هي ناقص زد، دونك شنو تجيني هنا؟ تجيني سيغما على 2 إبسيلون 0، هنا تجيني ناقص واحد، هنا تجيني ناقص زد على غاسين ديال زد او كاري زائد غو او كاري. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد لو كالكول هذا، يعني حسبت لو شون الكتريك انطلاقا. دونك ما تشدوش عليا كنهضر شويه بشويه حيت يلاه فايق من النعاس، دونك نتمنى ان نكون يعني فاش كنكون فايق من النعاس واقيلا راه كنزيد نديطاي داكشي بشويه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا كي كندير نلعب لي فاريابل. دونك ديما كنحاول نقلب على واحد لي فاريابل، نكتب كلشي اون فونكسيون ديال جوج ديال لي فاريابل اللي كنعرف من كيفاريو، وكي كندير نعرف من كيفاريو خصني نكون كنعرف لي كوردوني مثلا بولير. هنا في المثال ديالي كنعرف بان هاد غو هادي كتبدا من هنا حتى الماكسيموم ديالها فين كاين لو ديسك، يعني حتى الاخ من 0 لاخ، وكنعرف بان هاد الديد في هذا الا دورتي هاد الديد اس دورتيها كامله يمكن لا تدور حتى لهنا وترجع لهنا، ياك هاد الديد اس هادي حيت راك مازال في لو ديسك. دونك يعني هاد في هادي مناش تفاري اولا هاد التيتا هادي انا سميتها تيتا مناش تفاري مثلا من لهنا، ما هادي مثلا نعتبرها هي الزيرو وتضرب دوره وترجع لبلاصه، يعني من 0 ل 2 بي. اولا هادي الا اون فوا كتكون عارف لي كوردوني بويلر. هنا نفترض بان عطيتك دومي سيركل، دونك باش الدراري باش ما تلفولياش عطيتك غير دومي سيركل، دونك كندير نرسم هو دومي سيركل. اوكي عطيتك دومي سيركل، قلت لك غو والاخرى وطيطا مناش كتفاري. دونك هنا دير نفس القضيه، عندك واحد ديت اس كيبدا مثلا من هنا. هنا شنو كتلاحظ؟ هذه هي غو كما قلت لكم، هذه هي غو شنو كتلاحظ؟ ديما كتفاري ما بين الزيرو وحتى الماكسيموم ديالها هي اخ، حيت راك مازال في لو ديسك. وطيطا مناش تفاري في هذه الحاله، يعني الديسك غادي يبدا من هنا الا ضربت دوره كامله لهنا، يعني هنايا كنلاحظ بان تيتا تفاري ما بين الزيرو و بي. دونك في هذه الحاله هذه تيتا هي الوحيده اللي غادي تفاري. دونك الا عطاني ان ديسك ما يقولبنيش في تيتا كتفاري ما بين 0 و بي. اوكي غو خلاص ديما من 0 لاخر. اوكي دونك انا شنو كنشد هاد ليليمون ديت اس كنحاول نساريه. دونك الا سديتيه قربتيه لاو
يعني ار غيكون كيساوي زيرو الا كان ديد اس فوق او يعني ار تكون كتساوي زيرو، والا كان ديد اس هنايا الماكسيموم ديالو يوصل لهنا يعني غو تكون كتساوي ار. دونك غو من الناس كتفاري ما بين 0 و ار. عاوتاني غادي نشد دابا غادي ندورو باش نتيستي لا روتاسيون. روتاسيون يمكن لي نبداه من هنا وندورو هكا يعني تيتا من تفاري ما بين 0 و بي. علاش؟ حيت ما عنديش هنا الكماله، هنا راه ما عنديش ان سيستيم فيزيك. لو سيستيم فيزيك هو هذا. دونك تيتا كتفاري غير في الحدود ديال لو سيستيم فيزيك، ميمكنلكش تخرج على السيستيم فيزيك. دونك الا كتبتي لي من 0 ل 2 بي يعني خرجتي من لو سيستيم فيزيك ورجعتي له عاوتاني. انا ما خصنيش نخرج هاد لا ريجون، ما عنديش فيها لي شارج، دونك ما يمكنليش نبالي ديد اس فيها. اوكي دري، دونك تلاقاو فيديو جاي. تشاو تشاو.